والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. وما ما شاء الله. الله أكبر. والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه. سبحانه وتعالى عما يشركون. ما شاء الله. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله. ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين. ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت وزينت. وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها
ما شاء الله. يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. ما شاء الله. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها. أحسنت وزين. فبئس مثوى المتكبرين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. سبحان الله. الحمد لله. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم. يا سلام. ما شاء الله. سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. ما شاء الله. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة. نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم
وقيل الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله. لا إله إلا الله. والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. لا ما شاء الله. الله أكبر. ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ما شاء الله. أحسنت وزينت. ألم